هذا ايس كريم ترند بلادو ايه؟ فارس ذوق طقع. دوقيه سيبك من الريحه، طعمه اذكى من الريحه. لعيب هلا بتروح. كمليها بتروح الريحه، هلا بتروح والله. اولها بس هبله. ابلعي هلا بتروح. بس اولها. نادي نانا ايه هذا؟ خلي نانا تذوق. راحت اللعبه صح؟ طعمه مقزز. ليه طعمه زيتون؟ ايس كريم تعذيب.